السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مطبخ أم ميرا المواصفة. الحمد لله، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. وش راكم خياتي حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا bien، صحتكم لاباس. انا الحمد لله في نعمة. voilà البنات، جيتكم فيديو جديد حبيباتي، فيديو مشترياتي من المواد الغذائية لشهر رمضان الكريم 2024 حبيباتي. voilà، وقبل ما نبداو ب la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم حبيباتي، حبيتكم كامل تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وحبيت نشكر كامل المشتركين اللي انضموا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم خياتي وحبيباتي، فرحتوني. واللي مازال ما اشتركت في القناة حبيبتي، واش راكي تستناي؟ ان شاء الله تعجبك القناة تاعي، ديري لي j'aime وخلي لي commentaire شباب كيما نتيا. دوكا نبداو على بركة الله حبيباتي في la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم على بركة الله. كيما راكم تشوفوا البنات، اول حاجة شريتها هي واللي لازم في المطبخ هي الزيت. شريت الزيت هذه اليو، انا toujours نستعمل اليو، تجي مليحة. شريتها 5 لترات، وعندي في المطبخ راني فاتحة وحده يعني عندي ما عنديش بزاف من اللي فتحتها، الثاني تاع 5 لتر. نبدا بها، كي تخلص نزيدو هذه اللي شريتها جديدة. راكم تعرفوا في رمضان القليان وكامل، صافي نكونسوميو الزيت بزاف. جبت papier كيما راكم تشوفوا داك تاع ال rouleau، جبت تاع وافا، جبت lavette وحده هكذا باش نغسلو بها الماعن. toujours نستعمل هذا بينغو تاع الحوايج، يخرج الحوايج ما شاء الله. même هذا تاع ايزيس تاع الماعن بزاف هايل، ديروا غير شوية يرغون لكم حاله. voilà، شريت بينغو تاع الحوايج وشريت بينغو تاع الماعن، lavette، الزيت، وراني نخرج معكم وش شريت حبيباتي. شريت غير الحاجات الاساسية، انا والزوج تاعي سما يكفونا هذو، واذا خصني راكم تعرفوا كاين الحانوت. صورت معكم غير الحاجات الاساسية. جبت 2 كيلو تاع السكر ثاني كان عندي في الدار. جبت وحده تاع الوسمو تاع عسيلة المرجان، جبت تاع رطل. جبت كيف كيف وحده ماتخ هذه la crème fraîche، بزاف بنينه البنات، toujours نستعمل هذيك. جبت الطونه كيما راكم تشوفوا 3 علب، انا نستعمل toujours هذه la marque، تجي بزاف بنينه. نجيب تاع الزيت، ما نجيبش تاع طوماطيش. جبت زوج طوماطيش ازدهار، هذه طوماطيش ازدهار بزاف هايلة، تجيكم حميمره ما تجيكمش قارصه. جبت deux boîtes، وحده من تكون في ال sachet، deuxième. المهم استعمل هذه تاع ازدهار، تجي double concentré، تجي روعه حبيباتي. هذه هي. جبت وحده بونال، زوج تاع لابيل تاع زبدة كش ما نديرو les quiches كاش les tartelettes. جبت وحده كيف كيف فلوريال كيما راكم تشوفوا. وجبت كيف كيف المايونيز، انا نستعمل toujours ليسور. وجبت كيف كيف كيما راكم تشوفوا هذا الزبيب باش نديرو اللحم الحلو كامل. جبت quantité صغيره، جبت 30,000، mais ما شاء الله يعني خير من العام اللي فات. كانوا بزاف غاليين هادو تاع الحبوب الفواكه الجافة، يعني كانت تشري غير شوية، mais سنا طاحوا كامل في ال prix. هذه هي حبيباتي، 30,000 جابت لي ما شاء الله كمية. وجبت كيف كيف هذه ال papier mouchoir في ال blanc. وجبت ال flan اللي لازم، ال flan في رمضان لازم نكونسوميوه بزاف. جبت 12 بواطه كيما راكم تشوفوا. جبت 4 فرaises، وجبت كيما هذه la vanille، جبت تانيك 4. راني نحوس لكم عليهم. ماشي دايما ال flan، منين داك flan منين داك تحليات، حتى نكملوا رمضان وكي خصني باينة نزيدو نجيبو. هذه هي حبيباتي. le flan تاع الشيكولا جبت زوج كيف كيف، mais وحده ما جبتهاش من عند مول الحانوت، ممكن تكون طاحت ولا ما على باليش. جبت زوج تاع كراميل وزوج تاع chocolat، mais تاع شوكولا نحوس عليها هنايا خليت واسمو، mais ما جبتهاش، قعدت باطا، معليش ها بنيه وخلاص. كيما راكم تشوفوا جبت وحده ملح، كان خلاص لي الملح كيف كيف حبيباتي. وجبت هاد البسماتي la marque لابيل، مليح في السومه تاعو، وقيله 31,500، خير من الاخر يدير 44,000، mais بنين تاني، كسيت وجربته من قبل. وزدت شريت هذه المرة في تاع رمضان، انا يكفيني غير انا والزوج، ماشي دائما نديرو الروز. وجبت كيف كيف الروز لابيل عادي هذاك المفور. هادي الباطا ال deuxième تاع الطوماطيش، لازم كي نقولوا رمضان نقولوا لاتاي نقولوا الشاي، سما جبت وحده كيما راكم تشوفوا، تكفيني وتوفي مع كي نزيد نشري صوالح لاتاي السوري وكامل، سما يكفيني ماشي غير هذا اللي ندير. المهم حبيباتي، جبت هذا تشيزي تاع الشرائح كش ما نديرو بيهم les gratins كامل. وكيما راكم تشوفوا حبيباتي، العينه البرقوق هذه قيس 40,000 جاتني ما شاء الله. يبيعوا فيها واقيلا 95,000، 100,000 للكيلو. ما شاء الله طرية وجات ما شاء الله. جبت 30,000 مشيمشه كيما راكم تشوفوا، جابوا لي هذه المرة ما شاء الله، غير انا والزوج تاعي سما يكفوا والحمد لله يا ربي. voilà، كيما راكم تشوفوا جبت نواره كش ما نديرو فيهم، كش ما نسحقهم في المملحات ولا. جبت 6 شكيورات وكانوا عندي، كاين عفايس عندي حبيبتي سما ما شريتهمش، ما نضلوش نشرو زعما مشتريات باش نصور لكم. عندي خلاص، ما كان له نزيد نشري. هذه الفاتورة حبيباتي. وجبت حبيبات تاع الجومبو كيف كيف كانوا عندي، زدت غير شوية هكذايا parce que نستعملهم انا في الروز هكا في رمضان برك، ما نستعملهمش زعما في عفايس واحد اخرين. راكم تعرفوا الدجاج، اللحم وكامل. هنايا قاس طاحت لي حبه، قاسها الزوج، قال لي هاكي الحبة تاع الجومبو، كان قابلني وانا نصور. المهم حبيباتي، نزيد نوري لكم واش شريت في ال sachet هذا. voilà، كيما راكم تشوفوا جبت الفرامج bien sûr. جبت هذه نابولي، كنت حابة نجيب هذيك الصغيرة mais جبت هذه، قلت معليش نجيبو هذه شوية كبيرة على الاخرى. هذه وقيلا دير 34,000 ما باليش. المهم يعجبني الفرماج تاع نابولي، يعني يافي بالغرض. الفرامج الاخرين يعجبوني، gruyère وشيدار وكامل، mais راكم تعرفوا الحالة والشي راكم تعرفوا. جبت العدس الاحمر كما راكم تشوفوا، لازم ندير شوربة عدس للزوج، لازم كل نديرو الحساء بهم. جبت l'extrait تاع الكراميل ووحده تاع l'arôme de citron هكذا باش نديرو شربات ولا عفسه في رمضان. les tartelettes، جبت 15 mille هذا تاع اللوز باش نديرو في اللحم الحلو ولا نديرو في الروز. جبت كيف كيف 10 mille تاع la chantilly، وجبت 10 mille normalement تاع الكاكاو. toujours انا نستعمل هذا البني، يعجبني، يجي حلو خير من هذاك المر. هذه هي حبيباتي كانوا المشتريات تاوعي. دوك نزيد نوريكم واش شريت. voilà، يعني شريت قيس قيس، ما حبيتش نكثر، كيما الخل، المزهر، la moutarde، هادو كاع ما شريتهمش، كانوا عندي في الدار حبيباتي، سما ما كان له نضلو نشرو. كانت عندي الهريسه، سما حاجات كانوا عندي ما كان نشريهم، راهم جدد كنت نشريهم. جبت هذه بوقال، تعجبني السمن تاعها، روعه روعه يا البنات. نستعمل toujours هذا بوقال، كي تخلص لي نشري. مليح الاطباق تاعنا في رمضان كامل كامل لازم لهم هكا، هذه شطيطحه، المتوم، راكم تعرفوا. جبت كيلو تاع الحمص كيما راكم تشوفوا. voilà، جبت ارطل تاع الفريك، voilà كيما راكم تشوفوا كيف كيف باش نديرو بها شوربة فريك في رمضان. جبت 2 كيلو تاع الدقيق هكذا، ما نسحقوش بزاف في رمضان. ما حبيتش نجيب مضاري نجيب زعما ب5 كيلو، 10 كيلو، mais في رمضان ما حبيتش نكثر زعما برك باش نبغ به ولا درت المطلوع ولا الكسرة ولا هذا ما كان، سما ما كان له نشري حاجات ما نسحقهمش. جبت وحده خميرات كيما هكا تاع الخبز، اني حله وحده، سما ما كان انا toujours نجيب هذه الصغيرة تشد لي حصراه، يسمى ما نقعدش نشري بهذيك الكبيرة ومن بعد تبقى لي ومن بعد تخسر ومن بعد تضربها الهواء، كم تعرفوا. جبت وحده جافيل بريلاكس كيما راكم تشوفوا، ونض واسمو وش يسموه هذاك اللي يدير الريحه، يا ربي راح لي اسمه. المهم عندي كان، ما حبيتش نزيد نجيب سانيبون، كان عندي، قلت كي يخلص نزيد نشري. جبت ورق الالومنيوم، ورق الطهي، جبت هذيك تاع 10 مترات والاخرى جبت تاع 5 مترات حبيباتي، نسحقوهم في رمضان بزاف بزاف. جبت وحده هذه تاع الديول، كنت حنجيب زوج، مش عارفه كيف احترفت وحده وخلاص. المهم حبيباتي، mais انا نحب الاخرين هذوك تاع الدار، ما نكذبش عليكم ما نحبش هذو، سما جبت هذه احتياط، حطيتها قلت كاش من هكا زعما من الزوج ما يكونش في الدار ولا نجبدها وندير بها. sinon في رمضان وكامل نخدم بهذوك تاع الدار. جبت هذيك تيب توب كيما راكم تشوفوا. جبت هذوك الزوج فرامج كيف كيف باش ندير بيهم البوراك ولا les gratins وكامل. جبت هذا ليبتون شاي تاع الشاي، نحبو نديرو هكذا ولا تاع ليه ليه. voilà، sac poubelle اعزكم الله حبيباتي كيما راكم تشوفوا. كانوا هادو من المشتريات تاعي. دوك نزيد نشوف اذا كاش ما زدت نسيت، هاني غادي نصور معاكم. جبت هاد البيض، جبت 15 حبه. Voilà، كي يخلصوا صافي نقدر نكونسوميهم قبل رمضان، وكي يخلص normal نزيدو نشرو، مش حين يغلقوا الحوانت حبيباتي. Voilà، كيما راكم تشوفوا جبت الحليب بلي ديلي croissance لبنتي، toujours نشري لها هادو زوج، يجو فيهم زوج ساشيات، تنباع ب170,000، فيها 1200 غرام. Voilà، هكذا نستعمله لها غير في الليل، يعني ماشي نستعمله لها زعما في نهار complet. سما نعطي لها تشرب الحليب اللي نشربو، زعما كي نفيض الحليب ولا نمدلها منه. الفارينه حبيباتي عندي، سما ما شريتش، وصوالح اللي ما صورتهمش معاكم وكامل، ومازالوا خصوني صوالح تاع التحليات وكامل. La vidéo ان شاء الله القادم ولا نصور لكم نشري شوية شوية هكذا باش نديروا التحليات وكامل، خصوني شويه. هذه هي حبيباتي كان la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، شاركت معاكم هكذا باش تدو كاش فكره، كاش حاجة نسيتوها ولا كتبوها في ورقة وستيلو وتروحوا تشرو حبيباتي. هذه هي، انا نحب نشري parce que ما كاش اللي يشري لي، نكون وحدي وبنتي صغيره، ما نحبش في رمضان نخرج بزاف، والزوج sinon يكون خدام وكامل، سما ما نحبش نديرونجيه جيب لي هذه وجيب لي هذه. Voilà، على بها نشري انا quantité ونخلي في الدار. وانا حبيباتي كنت وصلت معكم اخر la vidéo. ما تنساوش البنات، اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما عليكم غير تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime وتخلوا لي تعليق حلو كيما نتوما. انا نقول لكم بقاو على خير البنات وتهلاو في روحتكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامه، bye حبيباتي.